السلام عليكم، شلونكم أصدقائي؟ اليوم حبيت أفيدكم بهاي المعلومة اللي هو الكاك مالت فلتر تصفية المياه حنفية. مرات يصير بيها منها تظل تنقط وما ينسد يعني بصورة صحيحة. شو نسوي؟ احنا نفتح هاي رخيتين عمود السهولة، تفتح هاي بالسكينة، تفتحها النوب هذا البرغي تفتحه النوب راح من تفتح هذا البرغي راح تطلع هاي اكو هنا مثل شلون الشفقة تنفتح هيج، تسحبها من سحب بالسكينة، تقدر تفتح الدرنفيس ناعم تفتح. هذا ترخيه بسبانة 14 تفتحها وش راح تلقى؟ راح تلقى هاي النايلون البلاستيك. هاي هنا اكو حافة داير مدايرها تقصها بالمقص. هنا حافة تصير حافة هيش طالعة من هنا، انا قصيتها هاي الحافة كلها تقصها. هاي الحافة داير مداير طالعة هيك شوية من هنا تقصها. من تقصها تجيب واشر اسود. هاي انا عندي واشر اسود، هذا الواشر واشر صغير هيجي. او اذا ما عندك هذا واشر تقص شوبة بالمقص، تقصها شوبة على هذا تدخلها وين تدخلها هنا. شو يعني الواشر قد هذا الحجم هيجي يصير، حتى شنو يدفع هاي النايلون، هاي قطعة البلاستيك تندفع اللي جوا، تخليها فوقها حتى شنو تندفع اللي جوا. هاي يصير هيك بهاي الصورة تندفع اللي جوا، تضغط عليها بعد يقطع الماي. شو نسوي؟ نخليها هنا جوا، دخلناها ناب نرجع. بس لا تنسون تقصون هاي الحافة حتى تدخل تندفع وترجع. رجعها ضرب اسبوعنا 14 ناب ترجع هاي ناب هذا برغى الضبة ترجع هاي. راح ينقطع عندك من الماي من السدة، يقفل عندك ويظل بعد ما ينقط، يشتغل بصورة صحيحة. لا تنسون لايك واشتراك. أسامة أبو عباس من العراق، في أمان الله.